الإسلام، وأحزنه تحزب أهل الشرك عليهم، فنوى غزوة أو هم بجهاد فقعد به ضعف، أو أبطأت به فاقة، أو أخره عنه حادث، أو عرض له دون إرادته مانع، فاكتب اسمه في العابدين، وأوجب له ثواب المجاهدين، واجعله في نظام الشهداء والصالحين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وآل محمد صلاة عالية على الصلوات، مشرفة فوق التحيات، صلاة لا ينتهي أمدها ولا ينقطع عددها، كأتم ما مضى من صلواتك على أحد من أوليائك، إنك المنان الحميد المبدئ المعيد الفعال لما تريد، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا، وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس وإستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس وإستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس وإستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون. بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن
بالسماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الدنيا معبرة والآخرة مستقرة، نحمده على ما أنعم ونشكره على ما ألهم، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على سيد الأنام محمد وآله الكرام.
إن من أفضل الأذكار وأعظمها ثوابا الصلاة على محمد وآل محمد. استنزل الرحمة بالصلاة على محمد وآل محمد. التوجيهات الدينية من العتبتين المقدستين: الدنيا ساعة فلنجعلها طاعة. أيها الأحبة، تمر الأيام سريعا وتتعاقب الليالي وليس فيها شيء يبقى غير العمل الصالح والذكر الطيب. كم من عزيز كان بيننا واليوم غاب تحت التراب، وكم من حبيب عايشناه واليوم لا نملك له إلا الدعاء. فطوبى لمن اعتبر بمن مضى وسار على نهج التقوى. قال أمير المؤمنين عليه السلام: آه من قلة الزاد وطول الطريق وبعد السفر وعظيم المورد. فها هي الدنيا ميدان التزود وليس فيها مقام دائم، فجدير بالعبد أن يجعل أيامه طاعة ولياليه عبادة، فإن الليل والنهار يعملان في هدم الأعمار. والعيد موسم الفرح بالطاعة والقرب من الله، وليس ميدانا للتساهل في الحشمة والعفاف، بل هو بوابة يجدد العبد فيها عهده مع الله ليبدأ مرحلة جديدة من الصلاح والاستقامة. فقد روي عن الإمام الصادق عليه السلام: ليس العيد لمن لبس الجديد، وإنما العيد لمن خاف يوم الوعيد. ولا ننسى أيها الأحبة أنه ينبغي علينا دوما مراعاة قدسية كربلاء وما يترتب على ذلك من تعظيم واحترام لهذه البقعة المقدسة التي حوت جسد الإمام الحسين وأخيه العباس عليهما السلام وأنصارهم الكرام رضوان الله تعالى عليهم، وثورته الإصلاحية الخالدة التي لولاها لانطمست معالم الدين الحنيف. فقد قال الإمام الصادق عليه السلام: حرم الله مكة وحرم رسول الله المدينة وحرم أمير المؤمنين الكوفة وحرم الحسين كربلاء. فجدير بكل زائر أو محب أن يتحلى بالمهابة والوقار عند دخول هذه البقعة المباركة، وأن يكون سلوكه في رحابها انعكاسا لعظمة صاحبها
ومكانته عند الله تعالى، فلنغتنم لحظات الحياة في طاعة الله، ولنجعل العيد مناسبة للتوبة والتقرب إلى الباري جل وعلا، ولنتذكر دوما أن الدنيا دار ممر لا دار مقر، فمن عمرها بالبر وجعل أيامه لله فاز برضوانه وسكن جنانه. نسأل الله تعالى أن يعيننا على طاعته، وأن يجعل خواتيم أعمالنا خيرا، كما نسأله أن يعجل فرج وليه الإمام المهدي المنتظر، أرواحنا لتراب مقدمه الفداء. اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر، واجعلنا من أنصاره وأعوانه بفضلك وبفضل الصلاة على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. جل جلالك أنت العزيز وأنت غفار الذنوب وأنت أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن عليًّا ولي الله. أشهد أن عليًّا أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين حجج الله صلوات الله عليهم أجمعين.
حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة مع الصلوات. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا ولي الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر تكبيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله وقوته أقول. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن الله. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله الله. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته وارفع درجته بحول الله وقوته. الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. سمع الله لمن الله. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وارحمنا بهم واجعل عواقب أمورنا خيرا. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ثانيا غفر الله لكم. على محمد سيد الشهداء الثالث بعد أصواتكم. تسليم سيدنا الصلاة والسلام عليه وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الساعة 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 العجلة العجلة العجل يا أرحم الراحمين. وصل يا رب على محمد وآل محمد.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على سمع الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته وارفع درجته بحول الله
الله. الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله الله. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله. بحول الله وقوته أقوم وأقوم. الله. الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. سمع الله. سمع الله لمن حمده. الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا ولي العافية أسألك العافية عافية الدين والدنيا والآخرة بحق محمد وعترته الطاهرة. الله. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قبول الأعمال وقضاء الحوائج الثانية الله لتأتيك صاحب العصر والزمان الثالث بأعلى أصواتكم. تسبيح سيدنا الأزواج عليه السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه